ولدينا ضيف كريم اسمه الدكتور حسن يرو أيموي الكالولي المدني، وهو من دولة كينيا من قارة إفريقيا، وهو خريج الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. حصل على شهادة الدكتوراه من قسم علوم الحديث بكلية الحديث بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. فألتمس من صاحب الفضيلة أن يأتي إلى المنصة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أولاً أشكر فضيلة الشيخ محمد والدكتور أرقم المدني حفظهم الله على هذه الكلمة الطيبة المباركة، وكلمتي إن شاء الله تكون تتمة وتعليق لكلمتهم، وستكون إن شاء الله تعالى في حدود 5 دقائق عن العلم وأثره على طالب العلم، أثر العلم على طالب العلم. أما فضل العلم يا إخوة، لا يخفى عليكم ما ورد فيها من الآثار آيات القرآنية والأحاديث النبوية، منها قوله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والذين أوتوا العلم درجات، وأهل العلم من المؤمنين، أهل العلم من المؤمنين. يرفع الله الذين آمنوا منكم يدخل فيه أهل العلم، لكن الزيادة والذين أوتوا العلم درجات، والذين أوتوا العلم درجات، وهي خاصة لأهل العلم، والذين أوتوا العلم درجات. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وكذلك حديث: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده، وذكرهم الله في من. وهذا فضل عظيم، أن نزول الملائكة والرحمة وذكر الله سبحانه وتعالى في الملأ الأعلى، هذا فضل عظيم يا إخوة، مما يشجع طالب العلم على الحرص في طلب العلم، مما يشجع طالب العلم في الحرص على الأخذ وأن يكون من أهل العلم، خاصة وأنتم في هذه الجامعة المباركة التي أسسها عالم كبير من علماء الأمة، ليس من علماء الهند بل علماء الأمة الإسلامية، عربا وعجما، شرقا وغربا. الشيخ عبد الرحمن المباركفوري رحمه الله صاحب التحفة، هذا كتابه يا إخوة في كل بيت طالب علم في العالم كله، ليس عالم في الهند. هذا شرف أنكم تدرسون في هذه الجامعة. وكذلك الشيخ عبيد الله والشيخ عبد السلام، يعني هذا كله مما يشجع أن تكونوا من أمثال هؤلاء العلماء رحمهم الله رحمة واسعة، وتؤلفون كتبا مثل كتبهم في هذا. والعلم فضله، العلماء يذكرون أن الله سبحانه وتعالى عندما ذكر الكلب فرق بين الكلب المتعلم وغير المعلم. اللي صيد، هل يؤكل من صيدها؟ مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم. أما اللي لم تعلم صيدها لا يؤكل، لأنها مسكت لنفسها، لن تمسك لك. وهذا دليل على فضل العلم، حتى الكلب العالم أفضل من الكلب الغير المعلم. ولذلك لا بد تجتهدوا يا إخوة في طلب العلم في هذه الجامعة المباركة التي هيأها الله لكم سبحانه وتعالى. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والمفهوم المخالفة: من لم يرد الله به خيرا لا يتعلم، لا يتفقه، لا يفقه في دينه. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ولذلك لا بد تجتهدوا في طلب العلم
وتحرصوا على أخذه من مشايخ ومن العلماء الذين هيئوا لكم هذه الجامعة المباركة، فواظبه وخذ بالجد منه لا تضيعه، وخذ بالجد منه، فخذ بالجد منه. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، احرص على ما ينفعك واستعن بالله. والعلم ما ينفعك، أليس كذلك؟ بل أفضل ما ينفعك، لأنه يبقى لك ذكره إن ذهبت، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. في الدنيا ينفعك العلم، لأنك تعلم الناس وتدرسهم، وهذا فضل. والله سبحانه وتعالى ذكر مؤمنين عندما مدحهم في القرآن: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وإنه لذكر لك ولقومك، ذكر لك ولقومك وسوف تسألون. الذكر الشرف، وإنه لذكر لك شرف، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وإذا ذهبت الآخرة ينفعك، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به. ومن العلم اللي ينتفع به تعليم الطلاب، تأليف الكتب. إذا علمت طالب علم هذا من العلم اللي ينتفع به. ولذلك اجتهدوا في الطلب، وبعد الطلب، بعد أن أخذ طالب العلم عليه مسؤولية، كما ذكر الشيخ محمد جزاه الله خيرا. أنا ما فهمت كل كلمة، لكن فهمت مقصودها. طالب العلم بعد أن تعلم العلم عليه مسؤولية، ليس مجرد أنه تعلم، ليس مجرد أنك تعلمت، بل علمت فهل عملت بتوبيخ، علمت فهل علمت. وإن أعطيت فيه طول بال وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ، علمت فهل عملت. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. طالب العلم عندما برز وخرج قال أطلب العلم، يقول سأعمل بهذا العلم وأعلم الناس، خرج بهذه النية. ولذلك أعطيتم هذه الفرصة أن تدرسوا في هذه الجامعة بتوبيخ، علمت فهل عملت. ما الذي على طالب العلم؟ أهمها 3 أشياء. الأولى أن تعمل به، أن تعمل به في نفسك، أن تعمل به في نفسك. وقد ورد فيها وعيد شديد في عدم العلم بالعمل، ورد فيها وعيد شديد. أول من تسعر به النار يوم القيامة من هو؟ قارئ. قال قرأت القرآن وكذا، قال الله تعالى كذبت، بل قرأت ليقال قارئ، وقد قيل. ثم سحب فذهب به إلى النار، فيكون تعمل به، لابد تعمل به. إذا لم تعمل به يكون الوعيد شديدا، لأنه أنت لما تقولون ما لا تفعلون، تدخل في هذا الوعيد. اللي تعلم ثم لا يعمل به، ما فائدة أنك عملت ولا تعمل به. لذلك لابد تحرصوا على العمل بالعلم، العمل بالعلم. قال ابن الرسلان في منذوبته أظن الزبد في فقه الشافعي: وعالم بعلمه لم يعملا معذب قبل عباد الوثن. وعالم بعلمه لم يعملا معذب قبل عباد الوثن. والنبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح قال: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4، منه ماذا؟ عن علمه ماذا عمل فيه، عن علمه ماذا عمل فيه، هل عملت به، أو ليقال أنك قارئ أو أنك عالم، أو كما صح في الحديث لتماري به السفهاء وتجادل به العلماء، أو ليقال أن فلان عالم أو أن فلان كذا. من سمع الله به، يعني ورد فيه وعيد شديد، لأن الإخلاص في العمل شديد. إن الله سبحانه وتعالى لا يقبل من العمل إلا الخالص. ألا لله الدين خالص.
مخلصين له الدين حنفاء، ألا لله الدين الخالص، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. متى يكون العمل صالحا ومتى يكون العمل حسنا؟ العلماء قالوا بكم؟ بشرطين، أليس كذا؟ الأول الإخلاص، الثاني المتابعة. الأول الإخلاص، الثاني المتابعة، تعمل كما عمله النبي عليه الصلاة والسلام، كما نقل عنه وكما فعل. ولذلك لا بد من الإخلاص في العمل، في العلم، في العمل به وتعليمه بتوبيخ علمت فهل عملت. هذا أول الأثر، أول الأثر أن تعمل بالعلم يا أخي. قال سفيان بن عيينة: كنا نستعين في طلب الحديث بالعمل به. هذا مما يعينك على طلب العلم، العمل به يعينك على الحفظ والعلم. لأنك إذا حديث اليوم سمعته في القاعة أو في الدرس أو من الشيخ، عملت به في الليل أو غدا أو بعد غد، خلاص حفظته، تحفظه لأنك عملت به، وسقط عنك واجب العمل أيضا. قال: كنا نستعين على حفظ الحديث بالعمل به. هذا أول الأثر على طالب العلم، أن يعمل به الطالب في نفسه. الأثر الثاني الدعوة إليه، تبليغه، دعوة الناس إلى هذا العلم إلى هذا الخير الذي أخذته. وقد ورد فيها أحاديث كثيرة وآيات كثيرة: لتبيننه للناس ولا تكتمونه. هذا عهد من الله سبحانه وتعالى أخذه على أهل العلم، لتبيننه للناس ولا تكتمونه، لتبيننه للناس ولا تكتمونه، لا بد من تبليغه. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: بلغوا عني ولو آية. وأهل البدع اللي تعرفون يقولون بلغوا عني ولو آية على جهل، وأنتم تعلمتم ولا تدعون إليه. وهؤلاء الجهال يقولون بلغوا عني ولو آية على جهل يبلغون. والدعوة تكون على بينة وعلم وبصيرة. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. على بصيرة، لا بد تكونوا على بصيرة، وأنتم من أهل البصيرة إن شاء الله، درستم في هذه الجامعة وأخذتم علما غزيرا، لا بد تبلغون. بلغوا عني ولو آية. فليبلغ الشاهد الغائب. الحاضر في حجة الوداع عندما خطب النبي صلى الله عليه وسلم خطبة طويلة قال: الحاضر يبلغ الغائب، الحاضر يبلغ الغائب. ولذلك لا بد من تبليغ العلم يا إخوة. ليس العلم كثرة الرواية وكثرة الحفظ وأنك تخرجت من جامعة سراج العلوم وجامعة سلفية، لا، إنما العلم الخشية. إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلم الخشية يا إخوة، ليس بكثرة الرواية ولا بكثرة المحفوظات ولا بكثرة، مع أن هذا فيه خير مطلوب من طالب العلم، لكن بعد أن حفظت وتعلمت لابد تبلغ وتعمل به. لابد هذا أن يكون أثرا بارزا يظهر عليك في طالب العلم. قال بعض السلف: كان طالب العلم يطلب العلم يوم يومين يظهر عليه أثر العلم في تخشعه وصلاته وبصره ومشيه ولبسه وهديه ودله. لكن واحد يدرس في هذه الجامعة المباركة ثم لا يظهر عليه أثر العلم، ما فائدة طلبه للعلم؟ أليس كذلك؟ ليس في فائدة، بل الوعيد الشديد الذي ورد قد يقع عليه هذا الأثر والعياذ بالله. وأنتم إن شاء الله تعالى تكونون من أهل العلم الذين يبلغون ويعملون به. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، تعلمت، أخذت شهادة دكتور شيخ فلان، هذا كله ما هي فائدة. الفائدة أنك تعمل بهذا العلم الذي تعلم. أولا تجتهد في طلبه حتى لا تكون جاهلا،
وأن تعمل به وتعلم الناس حتى لا تكون من المغضوب عليهم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم من هم؟ من المغضوب عليهم؟ اليهود. لماذا؟ لأنهم على علم يخالفون، على علم وبين، يعرفون، عندهم العلم ما يعملون به. غير المغضوب عليهم ولا الضالين النصارى. لماذا؟ يعبدون على جهل. الآن طالب العلم المطلوب منه أن يتعلم ثم أن يعمل به، ومن العمل الدعوة إليه، ومن العمل الدعوة إليه. فهذا النصيحة القصيرة هي التي أردت أن أقولها، ولا أريد أطول عليكم. وكلمة الشيخين الفاضلين فيه كفاية وهي بلغتكم، وجزاكم الله خيرا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ويجعلنا من أهل العلم العاملين الصادقين سبحانه وتعالى، ومن المشايخ الذين أسسوا هذه الجامعة أن نكون على إثرهم ونقتدي بهم ونترحم عليهم ليل نهار وندعو لهم. وهذا من أثر من الوفاء بين أهل العلم. قال الشيخ عبد الرحمن ناصر السعدي إذا ما وهمت في منظومته في قواعد الفقهية، بعد أن ذكر فضل العلم وكذا وقواعد، قال: وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. فهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، ليس شيء من عندي وكذا، وإنما جمعتها من كلام أهل العلم، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفران. وأنتم كذلك لا بد تدعون لهؤلاء العلماء الكبار جزاهم الله خيرا وبارك في علمهم اللي تركوه من الكتب ويرحمهم، تدعون لهم ليل نهار أنهم أسسوا هذه الجامعة ونشروا السنة. تخيل أنك تكون على ضلال اللي ترونه من بين أيديكم ممن يعبد الشجر والحجر، لكن الله سبحانه وتعالى جعلك تتعلق بالمولى سبحانه وتعالى، لا تعرف إلا العلو. هذا علماء لهم علينا فضل، ومن فضلهم علينا أن نستمر في طريقهم، ومن فضلهم علينا أن ننقل علمهم وتستمر هذه المسيرة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: يعني أتمنى أن أرى إخواني. قال الصحابة: ألا لسنا من إخوانك؟ لا. قال: بل إخواني الذين يأتون لم يروني ولم لكنهم تبعوا هذا الأثر. ونحن مشايخنا هؤلاء أن ننقل وتستمر دعوتهم والسنة، وكل واحد منكم يؤسس مركزا وتستمر وتتغير هند، هذا يكون في ميزان حسناتهم. ولذلك اجتهدوا. هذا وبالله التوفيق، وطولت عليكم وأعتذر، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. أدعو الله عز وجل أن يجعل كلماته الطيبة في كف حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون. शेख मोहतरम ने अपनी तकरीर के अंदर जो बातें कही हैं उसका मुख्तसर तरीन खुलासा यही है कि आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं ये इंतहाई अहम रास्ता है। इस रास्ते पर चलने वाले के लिए अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमाते हैं। इस रास्ते पर चलने वाले के लिए जन्नत के रास्ते आसान हो जाते हैं, जन्नत के रास्ते खुल जाते हैं। तो इंतहाई अहम रास्ता आपने अपनाया है, इसलिए इस रास्ते पर चलते हुए आपको चाहिए कि आप खुलूस और इलाहियत अपने अंदर पैदा करें। इखलास हर अमल के लिए ज़रूरी होता है, और इस सिलसिले में आपने कई अहादीस और कई आयतों का जिक्र किया और उसके ज़रिए से साबित किया कि इखलास की बहुत ज़्यादा अहमियत है। और इसी तरीके से जब आप इखलास के साथ इल्म हासिल कर लें तो इल्म पर अमल करना भी ज़रूरी होता है। इसलिए कि एक आलिम जब इल्म हासिल कर ले तो उसके ऊपर मसूलियत आ जाती है, जिम्मेदारी आ जाती है, और इस इल्म को हासिल कर लेने के बाद इस इल्म को दूसरों तक पहुंचाना ये आपके ऊपर वाजिब और ज़रूरी है। और आपके अंदर इखलास होना चाहिए, रियाकारी या किसी और नमूद के लिए, किसी और मकसद के लिए आपको ये काम नहीं करना चाहिए। और साथ ही आपने ये भी जिक्र किया कि इदारा अजीम
ہستیوں کا قائم کردہ ہے، تو ان کے انعامات اور احسانات میں سے ہے یہ ہم پر، ہمیں ان کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، اور ان علماء کے احسانات جو ہم پر ہیں اس کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اس کے راستے پر چلیں اور ان کے مشن کو آگے لے جائیں۔ یہ باتیں آپ نے کی اور دعا کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وفي الختام نعتذر إليكم إن حصل التقصير منا في إكرامكم ومعرفة أقداركم. ضيوفنا الأفاضل، نرجو من شخصياتكم الكريمة العفو وأشكركم رسالة عن نفسي ونيابة عن أعضاء مجلس الجامعة وأمينها الأستاذ إسام الله خان وأساتذتها وطلابها مرة ثانية لا آخر مرة على ما شرفتمونا بزيارتكم الميمونة لهذه الجامعة وأعضائها، ولكم منا غاية الشكر والامتنان، ودمتم محروسين في الحل والترحال ورافقكم السلامة في كل مكان، وجزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء، وسبحانك اللهم ربنا بحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.